الحاضرين علما لبقية البرنامج لدينا إكراه يتعلق بالوقت، ولهذا اقترح أن المعقبين يأخذوا 15 دقيقة. وهذه عدالة تطبقها تمثيل العدالة. هل يعني سأعقب على 4 أو 5 تعطيني 15. شوف، أنا شخصيا من المعقبين وسألزم نفسي باحترام الوقت. وأنت إذا اخترت ذلك فإحنا نقدر نصوتوا. حتى ضيعتي 5 دقائق اللي كنت نقدر نزيدك. ثم بعد التعقيبات هناك عشاء. طبعا هذا هو البرنامج الذي سطر لي وطلب مني تطبيقه. ربما سيبقى بعض الإخوان يعني الإخوان يديروا شي تعقيبات. زعما ما عرفتش كاينين بعض الاشياء اللي مسائل قانونيه زعما ما كاين شي سوء تفاهم في المصطلح من ناحيه واش نخرجوا حنا سميتو بحال عوض الفصل 124 225 قضايا قانوني فوق قطر متعلقه بالاستثناء على تطبيق قاعده القانون الاصلاح. هذا هو المجال ديالها. ما عرفتش انا جو نسيب على اي كاين بزاف الاشياء. اذا سادعو الاستاذ نقيب الفجار للالتحاق بالمنصه، والاستاذ بوهوش عن وزاره العدل للالتحاق بالمنصه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الهادي المسلم. حقيقة أنا جد سعيد بهذه الدعوة الكريمة التي تلقيناها بالحضور في هذه الندوة العلمية الراقية والحضارية التي نظمتها جمعية الحقوق عليها. أنا جد سعيد كذلك كمغربي. الحمد لله هناك مسألة الاختلاف أصبحت مقبولة وجائزة. نحن المغاربة نختلف، ولكن لا يستلزم الذكر قضية. حقيقة أنا كمغربي وكقاضي للشرف وطول الشرف أنني واكبت هذه المسودة منذ سنة 2004، وأقول منذ سنة 2004. لا أخفي عليكم سرا أن هذه المسودة ليست هي نتاج الأستاذ مصطفى بن، فمنذ سنة 2004 تم تنظيم ندوة وطنية حول السياسة الجنائية، وكان ذلك في عهد الأستاذ المرحوم محمد بوزوح. وخلال هذه الندوة حضرها ثلة من الفقهاء القانونيين والأساتذة الجامعيين والقضاة من النيابة العامة ومن الرئاسة الممارسين مغاربة وأجانب. وحينما أقول 2004 تذكروا معي جيدا أن هذا التاريخ الزمني ليس جاء اعتباطيا، فنحن في 2002 خرجنا بقانون جديد للقانون الاستراتيجي الجنائي، ولهذا كان لابد من التفكير بوضع قانون جديد آخر لمجموعة القانون الجنائي. هذه الندوة التي استغرقت أعمالها 3 أيام في مدينة الناس خرج بمجموعة من التوصيات الهامة، وبعد ذلك تم تشكيل لجنة من متنوعة من قضاة كذلك وأساتذة محامون وأساتذة جامعيين، وكذلك بحضور ممثلي المجلس الاستشاري لحقوق الإنسان. وأقول الاستشاري لكانت الفترة يسمى بها الإنسان تغيير اليوم. فحاول بحسب القدر المستطاع أن يضعوا حل المسودة النظرية. فكنت ذلك في تلك الفترة قاضيا بالنسبة للتجربة الكافية، كنت أساعده أقدم له مساعدة لتقديم بعض القوانين المقارنة وبعض الاجتهادات القضائية، وسرنا في هذا النوع. فتم وضع مسودة. تذكر معي، هل سمعتم بهذه؟ أنا متأكد أنكم سمعتم بها، ولكن هل اطلعتم عليها؟ لم يتم الاطلاع عليها، فكانت مخزونة وكأنها سر من أسرار الدولة التي لا ينبغي إخراجها. فحتى أنني نحن الذين كنا في تلك الفترة ساهمنا فيها، فلم يتح لنا الفرصة أن نحصل على النسخة منها، فكان ذلك خطا أحمر من نوع من المطلق، وهذا نوع من المطلق. المهم
كانت هذه المسودة ستأخذ طريقها، إلا أنه في 2009 جاء خطاب الملك الإنساني بمناسبة الذكرى 56 لثورة البدء والشعب، الذي يعتبر خطابا قضائيا بامتياز لأنه خصص لإصلاح منظومة العدالة. ومما جاء في ذلك الخطاب السابق وهو ضرورة مراجعة القانون الجنائي، أنسدة السجون وإقرار عقوبة ولي إلى غير ذلك من المقتضيات الهامة، ولكن يهمنا هذا المقتضى. فكان لابد من التريث، فتمت مراجعة المسودة مرة أخرى لتأخذ بعين الاعتبار هذه المقتضيات، ناهيك على أن بلادنا في تلك الفترة سابقت على مجموعة من الاتفاقيات الدولية التي أصدرها مرتبطة من جهة بحقوق الإنسان وأخرى بمكافحة الجريمة، سواء على المستوى الإقليمي في إطار جامعة الدول العربية أو في إطار دولي في إطار الأمم المتحدة. فكان لابد كذلك أن نتريث وأن نستجيب لهذه المقتضيات لملائمتها. فكانت المسودة كذلك أن تخرج إلى حيز الوجود على الأقل تأخذ المسار التشريعي، ولكن حدث ما حدث في المغرب وحال في مجموعة من البلدان أي الحراك العربي أو الربيع العربي. فكان هناك دستور 2011 الذي يعتبر حسب القائلين به حسب ما يقال حسب مقتضيات المؤلفين دستور أتت مقتضيات مهمة نفتخر بها كما رأينا. بعد ذلك جاءت حكومة جديدة، حكومة رفعت مشروعها الإصلاحي، فحاولت من بين المشاريع التي عملت على القيام به وإصلاح منظومة العدالة، فتم تأسيس الهيئة العليا لإصلاح منظومة العدالة التي تشرف أعضاؤها باستقبال ملفي مهم بمدينة الدار البيضاء، وتكون من 40 شخصية. حاولت هذه الهيئة أن تناقش من بين ما تناقش مجموعة من الأقطار التي تعرفها العدالة في مختلف المجالات، النزاهة والشفافية، الموارد البشرية، التنظيم القضائي إلى غير ذلك، ومن أبرزها كذلك موضوع إصلاح العدالة الجنائية. ونظرا لأهمية هذا الموضوع فقد تم تخصيص ندوتين مهمتين في كل مدينتي فاس ومدينة مراكش. حضرها مجموعة، لا أريد أن أذكر من حضرها، فخرج مجموعة من التوصيات، فتم إحداث ذلك لجنتين. اللجنة الأولى منكبة على مشروع قانون المسطرة الجنائية تعديل هذا القانون، واللجنة الثانية منكبة على تعديل مشروع القانون الجنائي. وكان لي الشرف، كنت مساعدا في 2004، كان لي الشرف كنت أصبح في هذه المرة عضوا بأعضائها. اشتغلت هذه اللجنة تقريبا لمدة 3 أشهر بشكل متواتر وغير منقطع، وعملت على كأرضية من خلال المسؤولية التي قلت لكم تتوضع في سنة 2004. ولم أذكر في المرجعيات الدستورية والاتفاقيات الدولية إلى غير ذلك. المهم المسودة خرجت وأتيحت للرأي العام المغربي لأول مرة في التاريخ أن يطلع على مسودة، حيث كان بالإمكان أن تتم إعدادها في الظلام وتمريرها في المجلس الحكومي وبذلك وتأخذ مسارها التشريعي، وبالتالي تبقى فقط المقتضيات تسمع هنا وهنا. أتيحت الفرصة الآن للرأي العام يناقش، وحقيقة أنا شخصيا فوجئت بهذا الفعل الذي لقيته هذه المسودة بالمقارنة مع قانون المسطرة الجنائية. قانون المسطرة الجنائية الدولية تتضمن مقتضيات خطيرة جدا، تتعلق بالاعتقال الاحتياطي، تتعلق بالمراقبة القضائية، تتعلق بالتصنت عن المكالمات الهاتفية، تتعلق بالتصنت عن بعد ما يروج داخل المنازل من أجل أبحاث أولية وجمع الدلائل. ومع ذلك فلم يتحدث ولم تلقى هذا ردة الفعل كما نقول هذا الشيء الإيجابي بالنسبة لنا. الآن وزارة العدل أخرجت هذه المسودة، تم تنظيم مجموعة كثيرة من الندوات على مستوى محاكم لها، واليوم نتوصل بالعديد من الملاحظات، ومن جملة الملاحظات التي توصلنا بها ما قاله الأستاذ في جمعية كرامة ومجموعة من الجمعيات والسادة المحامين، وكذلك حتى الملاحظات تقدم بها السيد طيب عمر في الندوة التي كانت في مدينة الدار البيضاء. فتم رغم أن السيد طيب عمر ربما تقدم كتابات، لكن الأستاذ الحاضر الذي كان الأستاذ الأفريقي
سجلتها كتابة ووضع له جدولا، وإذا فتحت الفرصة أن تطلع على الجدول ستلقى من ملاحظات الأستاذ الطيب. المهم في هذه المرحلة تقريبا صدقوني ما ينافس على شيء تقريبا 400 ملاحظة مبوبة. تديروا مثلا المادة مثلا مادة واحد باش بالترتيب، اشنو داروا فيها مثلا جمعية كذا، اش قالت فيها محكمة السيناء ديال كذا، محكمة كذا، محكمة كذا، الإدارة العامة الوطنية، الدرك الملكي، الإدارة العامة المترو الوطني، جميع الأشخاص جميع الفعاليات والجمعيات الآن وضعت المسجد، وضعت مجموعة من الملاحظات وتتم الآن تبويبها وسوف توضع إن شاء الله تكون واحد الكتاب أو كتيب اللي تناقش بعد ذلك من طرف اللجنة. وأنا شخصيا أقولها شخصيا حينما أطلع مرة أخرى وألاحظ هذه الملاحظات أجد أنه الله يسلم لي لأن ملاحظات جادة ونافعة وإيجابية وتعطي دفعة أخرى للرقي لهذا القانون. فهذا القانون ليس قرآنا فأكيد على أن هناك مجموعة من النقائص ومجموعة من التناقضات لأن هذا عمل بشري. هذه حاولت أن أعطيكم هذه الملاحظات العامة حول الظروف التي نزلت هذه المسودة وحول طريقة اشتغالها، وأؤكد لكم على أن المقاربة التشاركية فهي حاضرة. صدقوني فهذه المسودة ليست مسودة حكومة أو مسودة وزير أو مسودة جهة، فهي مسودة للأمة المغربية لأنها سوف تطبق على أجيالنا نحن وعلى أجيال اللاحقة، ولهذا ينبغي أن تكون في مستوى المغاربة. هل نحن حقا كما قال السيد رئيس الجمهورية محتاجون إلى قانون جنائي جديد؟ نعم نحن محتاجون. فتطور الظاهرة الإجرامية وتغيراتها وتزاتلاتها تفرض من حين لآخر أن يتدخل المشرع. والقانون الجنائي على ما أعتقد أنه يعتبر من أخطر القوانين وربما يأتي بعد القانون الدستوري. ولهذا من أهمية هذا القانون الجنائي تدخل المشرع في عدة مرات، وقد رصدت شخصيا 25 تدخل شرعي للمشرع المغربي. سنولي قلت أن هناك 5 دقائق فلا بأس أن أدخل في الملاحظات وأبدأ بما قال أستاذي العزيز السي عمر الطيب فيما يتعلق بقضية 825 في عام الاعتقال التحكمي حذفنا القاضي. أبدا لم يتم حذف القاضي. الذي حذفنا القاضي وحذفنا كذلك رجال ومفوض السلطة وحذفنا كذلك القوى العمومية التي تأمر وتباشر بنفس العمل التحكمي. علاش؟ حنا اتفقنا على واحد المصطلح قلنا الموظف العمومي يشمل القاضي ويشمل أي شخص يعني مابقاوش نميزو ما دام 224 كل شخص قدم مصلحة عامة وفي رسالته غنذكر القاضي لكن غنهضروا على شي مهمة تتعلق بمهمته، وهذا غادي يجي في المادة 200 عفوا المادة 240 اللي قلنا في النص الحالي تكون كل قاضي أو موظف العمومي له اختصاصات القضائية حيث يمتنعان الفصل بين الخصوم. حيث الموظف العمومي علاش؟ لأن ليس هناك موظف عمومي اليوم له اختصاصات القضائية، الذي له اختصاصات قضائية هو القاضي. خلينا القاضي ما نقولش موظف عمومي حتى لا يقال على أن الموظف ممكن، ربما كان في قضاء الجماعات والمقاطعات ربما كان، ولكن اليوم لا نجد الحديث عن الموظف. بالنسبة فصل 219 الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى عباد لحمايته، فالله عز وجل قادر لنفسه، ولكن هذا ما في فصل 219 جاء على أعتقد كرأي شخصي لحماية الاعتقاد والروح، لحماية الشعور الديني والأمن الروحي للمواطنين. وسط طبيعي قلت بأن التشريع المغربي درت واحد الفقرة كما تسري أحكامه على الجرائم التي تنظمها قوانين خاصة. فالقانون الجنائي يعتبر هو القاعدة العامة والتي يحدد لنا المحاولة والتي يحدد لنا المشاركة، أسباب التبرير، ظروف التخفيف، والقوانين الخاصة تجرم وتعاقب. ولكن لابد نعرفوا حالة العون ونعرف المشاركة والمساهمة ونعرف باقي المقتضيات المتعلقة بالترشيد والتخفيف وإلى غير ذلك من مقتضيات الضم في هذه القضايا. ما كانش النص الخاص تنص عليها
فلا بد من الرجوع الى الشريعه العامه وهي القانون الجنائي وتفسيره. حيث الانسان أن في الاول في القانون الحالي اذا رجعتوا ليه كتلقى انه يحدد تعديلاته وان القانون الجنائي يطبق على الانسان. اذا قلتي الانسان وفين خليتي الشخص الاعتباري؟ هذا الشخص الاعتباري الشريعه يطبق حين من الافضل نحيد الانسان حتى لا يفهم على ان القانون الجنائي يطبق فقط على الانسان بل يطبق على الانسان وعلى الشخص الاعتباري. بالنسبه للقانون استباق العقوبات ومساله استطلاقها فهذا القانون بالآن تعرف واحد المساله مهمه ان القانون الاستراتيجيه الجنائيه تعديلات الجهات الان جاهزه والامانه العامه للحكومه قالت ستوب ذاتك لان عنده ارتباط مع تيخرج هذا يخرج كذلك القانون التنظيمي للسلطه القضائيه لان قانون استباق العقوبه لن يعين من طرف وزير العدل سوف يعين من طرف الرئيس المنتدب للسلطه القضائيه وليس من طرف الوزير. الماده 10 على توضيح لا تنص على تسليم المغاربه للسلطه الاجنبيه ليستحيل. فمقتضيات الماده 721 من القانون الجنائي واضحه وضوح الشمس وتنص صراحه على انه لا يجوز تسليم المغاربه للسلطه الاجنبيه ولو ارتكبوا الجرائم ولكن يمكن الاستعاده عن ما يسمى بالشكايه الرسميه. فالماده 10 تقول ان القانون الجنائي يطبق على جميع الاشخاص المتواجدين من اقليم المملكه من وطنيين واجانب وعادي الجنسيه مع مراعاه المقتضيات المنصوص عليها في القانون الداخلي لدستور المملكه والاتفاقيات الدوليه التي صادقت على بلادنا وكذلك المشروع بجد الرسمي والمقصود هنا اتفاقيات فين حيث انه لا يمكن استخدام القانون الجنائي على الاشخاص الذين يتمتعون بالحصانه الدبلوماسيه. مصطلح الاعتقال المؤقت اللي جبته هذا المسؤول ما معناه؟ مصطلح الاعتقال المؤقت ليس مصطلحا غريبا فهو موجود في القانون الاستراتيجي الجنائي في المادتين 723 و 733 تتعلق بالشخص اللي في اطار مسطره تسليم المجرمين. الشخص الذي يتم اعتقاله بناء على امر دولي بالقاء القبض صادر على سلطه اجنبيه ولا بد من تسليم المواد هذا واحد الشخص. موضوع امر دولي بالقاء القبض موجود في المغرب، امر دولي صادر على فرنسا تيتشف في المغرب يحال على من؟ يحال على السيد وكيل الملك المحكمه اللي فيها مثلا توجد في الدار ولا تحل على وكيل الملك 720 تقول ليه تقديم السيد وكيل الملك ويصدر في حقه امرا بالاعتقال المؤقت يسمى اعتقال مؤقت وحال اعتقال اختياري ولكن مصطلح يسمى الاعتقال المؤقت ويتم ايداعه فيه في السجن المحلي المساله فين كان ما كاينش في العيون خاص في السجن المحلي المساله حيت المستوجبين ينص عليها السيره لانه اقرب المؤسسه الجديه من محكمه النقد لانه يتم كتب طلبات تسليم من طرف الغرفه الجنائيه لمحكمه النقد. علاش درنا هذا الاعتقال المؤقت؟ شحال تيدوز علينا؟ لان على الاقل جبنا البنات ديالنا اشتغل في هذا الكيس على الاقل الاعتقال المؤقت يبقى في المغرب تقريبا 7 شهور لانه هناك مرحله قضائيه في انتظار جهه طلب التسليم ويموت في هذا الطلب من طرف المجلس الاعلى او محكمه النقد في انتظار المرحله الاداريه توقع المرسوم توقع رئيس الحكومه وزير الداخليه وزير العدل والحريات وزير الامن العام للحكومه ووزير الخارجيه عا باش تصل الانتربول ديال الدوله عا باش تجي الشرطه الاجنبيه وتسديه العام تتسنى 7 شهور وهذه المده اللي المساهله في الاعتقال المؤقت هل ينبغي احتسابها من يتحكم في بلاده الى مشى بلاده وتحكم عليه مثلا بسنه اذا خاصنا نخصموا ديك 7 شهور اللي دوزها في المغرب كما تنخصموا ديك 24 ساعه الحراسه 24 ساعه حتى وضحناها باش نعطيو الفرصه كذلك حتى للشخص باش يستافد من ديك المده ديال الاعتقال الاحتياطي او الاعتقال المؤقت. اننا نجيب على الماده 33 ديال الزوجين تكوين العصابه الاجراميه في الجناح. نعم نتفق معكم الان نناقش داخل اللجنه على ان الجناح ينبغي نفكروا الان ينبغي هناك اتجاهات ولكن في الجناح الاتجاه مشى فيه في الحقيقه مشى في اتجاه المخدرات هذا هو المقصود لان اليوم نسمع ان كل يوم تقريبا البارح سمعنا 10 طن الاسبوع اللي فات 3 طن الان ما كناش نهضروا 250 كيلو 2 كيلو 20 كيلو 30 كيلو اصبحنا نستفيد من عصابات اجراميه متطوره ومنظمه تستطيع ان تصدر اطنان من المخدرات ولكن لا نتابع عاده ان تكون العصابه الاجراميه مرتبطه بالجنايات ولهذا درنا الجناح. مع ذلك لا بد هذه الماده سوف يتم تعديلها لحصرها فقط على بعض الجرائم الخطيره وخاصه جرائم المخدرات. مساله دون الاخلال بمقتضيات الجنائيه اجل لا بد من توضيح. نعطيكم مثال باش درنا هذه العباره درنا في عديد من المقتضيات. مثال شخص اختلس مالا عموميا
اختلس مال عمومي. نقولوا هذا المال العمومي تقريبا فيه قل من 100,000 درهم. إذا هي جنحة يعاقب عليها القانون بسنة إلى 5 سنوات. ولكن باش يختلس هذا المال العمومي قام بتزوير وثيقة رسمية. بتزوير وثيقة رسمية. وثيقة رسمية علاش عندنا؟ هي جناية يعاقب عليها القانون حتى بالسجن المؤبد. وحنا شكون تيهمنا ملي توقع الواقعة؟ ما تنشوفوش حنا بالزوير. تنشوفوا ديما الفلوس مشات، اختلاس مال عمومي. لا، رد البال. راه هناك اختلاس مال عمومي ولكن دون الإخلال بمقتضيات الأشد هي التزوير في المحررات الرسمية اللي تتعلق هذه الحالة بالضبط المقصودة. وهناك حالات كثيرة لا مجال للحديث عنها. التمييز وقضية البيريز، الدولة المغربية لها السيادة، قانون الإقامة، قانون وخا يكون هذا القانون خرج وبيريز الدولة المغربية في إطار إقامة الأجانب إلا باش يدخل ما يدخلش، لأن الدولة لها سيادتها تدخل من تريد وتخرج من تريد. 444 وقانون الصحافة والنشر. أولا لا بد من شيء إلى أن مشروع قانون الصحافة والنشر الآن الرقم ديالو 1388 لا يتضمن أي عقوبات حبسية أو سالبة الحرية، يتضمن فقط غرامات. بالله عليك هذا مواطن غريب قذف شخص آخر، قذف يعني يسبوا قذفوا شي عارف يعطيكم أمثلة يعاقب بالعقوبات الحبسية. الصحافي نفس الفعل دارو نفسه نعاقبه بغرامة، هذا لا يجوز. فمبدأ المساواة تفرض على أن العبرة ليست بفاعل بسبب فاعل، العبرة بالفعل. القذف نحن متساويين، سبيتي قذفتي يطبق لك ما ينبغي تطبقه على الباقي. المهم كثير ما يقال وأنا سعيد كل السعادة بهذا اللقاء وبهذا الجو الحضاري ديال الحوار، ونحن دائما مستعدين لنسمع لبعضنا البعض. واكيد على ان هذه فقط مسوده، هناك الجديد هناك الكثير من المقتضيات، ونتمنى ان تكون الحله الجديده المسوده لهذه ان شاء الله افضل واحسن. وانا اتفق ان الواقع ان الممارسه ان القضاة اللي غيطبقوا هذا القانون وان ضباط السلطه القضائيه اللي غيتصبوا على البحث التمهيدي هم الذين ينبغون ان يكونوا مؤهلين وان يتشبعوا بثقافه حقوق الانسان وان يحترموا المواطن ويقدروه وان لا تكون هناك ادانات مسبقه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. أستاذ بوهوش في الحقيقة أنا منحته 5 دقائق إضافية لأني كنت أريده أن يرد على جميع الملاحظات